बहू को ये वो आपकी पूरी टीम के साथ आए और मुकालमा पेश हाजी शोएब साहब तालीपुरा वालों की तरफ से तमाम ही तलबा को इनाम दिया بل حفيدي محمد عجاز بن حكمة الله. من أين جئت يا بابا؟ جئت من بوفان. تعال يا محمد تعال. مكانك بعيد كيف جئت؟ جئت بالحافلة عني تعبت جدا. يا بابا أنت ضعيف. لا أنا لست بضعيف، أنا قوي جدا. هل تريد الماء يا بابا؟ نعم أنا عشان. يا زكريا بسرعة. شكرا للشيخ. جرعة يا بابا. خذ هذا. نالوا حبيبي. تعال يا محمد تعال. السلام عليكم يا بابا. وعليكم السلام يا حبيبي. كيف حالك؟ بخير الحمد لله. وكيف حالك أنت؟ أنا بالخير أيضا. هل أنت تعلمت اللغة العربية؟ أتعلم اللغة العربية. أبوك ذهب إلى راجستان، ومتى تجي إلى البيت؟ كيف ذهب؟ ذهب بالقطار. لماذا ذهب أبوك؟ أبوه تاجر ذهب للتجارة. أبوك ذهب إلى راجستان، ومتى تجي إلى البيت؟ سآتي إن شاء الله بعد الاختبار. متى يكون الاختبار؟ يكون الاختبار بعد أسبوعين. هذا اجتهد واستعن للاختبار. نعم أنا سأجتهد. نعم لكي تحصل على الدرجات العالية وتفوز بعلامات ممتازة. هل تريد طعام؟ لا شكرا لك يا ابني، أنا شبعان. كيف أهل بيتي؟ كلهم بخير وعافية. خذ هذا. لا حاجة لي يا بابا. خذ هذا في يدك. عندي ألفين من الروبية. لكن خذ هذا مصروف جيبك. شكرا لك. أريد الانصراف إلى البيت الآن. لا يا بابا اصبر تذهب غدا إن شاء الله. أبوك ذهب إلى راجستان وليس أحد في البيت. لا بأس إذا يا بابا.